دودي. نعم. حبيبي قوم طلعني مشوار. خليها لبكرة. الله يوفقك هلا والله العظيم حاسه روحي رح تطلع كل ضايق خلقي. لك اوهو عندي شغل هلا. يا ربي شو عندك؟ عم تقرا بالجريده. طيب شو ما طلبت منك بتعملي؟ ايه بعمل، بس المهم اني اطلع. طيب اعملي لي جو شتوية. تخيل حالك قاعد تحت المطر. اعملي لي جو رياح. هي رياح يا عمري. طيب اعملي لي برق ورعد. طيب بزمتك. okay بزمتك بزمتك، حدا بيطلع بهيك جو؟